A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, naqra Sunan al-Imam Abi Daud rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi masyayikhina fid darin amin. Isnadikum al-muttasil ila musannif rahimahullahu taala. Babut tawafi ba'da al-'asri. وعنه به قال حدثنا ابن سرح والفضل بن يعقوب وهذا لفظه قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن عبد الله بن بابة عن جبير بن مطعم يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تمنع أحدا يطوف بهذا البيت ويصلي أي ساعة شاء من ليل أو نهار. قال الفضل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا بني عبد مناف لا تمنعوا أحدا. باب طواف القارن. وعنه به قال حدثنا ابن حبان قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير قال سمعت جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما أنه يقول لم يطف النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه بين الصفا والمروة إلا طوافا واحدا طوافه الأول. وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين كانوا معه لم يطوفوا حتى رموا الجمرة. وعنه به قال حدثنا الربيع بن سليمان المؤذن قال أخبرني الشافعي عن ابن عيينة عن أبي النجيح عن عطاء عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها طوافك بالبيت وبين الصفا والمروة يكفيك لحجتك وعمرتك. قال الشافعي وكان سفيان ربما قال عن عطاء عن عائشة وربما قال عن عطاء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة رضي الله عنها. باب الملتزم. وعنه به قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن يزيد بن أبي زياد عن مجاهد عن عبد الرحمن بن صفوان قال لما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة قلت لألبسن ثيابي وكانت داري على الطريق فلأنظرن كيف يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم قد خرج من الكعبة وهو وأصحابه وقد استلموا البيت من الباب إلى الحطيم وقد وضعوا خدودهم على البيت ورسول الله صلى الله عليه وسلم وسطهم. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا المثنى ابن صباح عن عمرو بن شعيب عن أبيه قال طفت مع عبد الله رضي الله عنه فلما جئنا دوبر الكعبة قلت ألا تتعوذ قال نعوذ بالله من النار ثم مضى حتى استلم الحجر وأقام بين الركن والباب فوضع صدره ووجهه وذراعيه وكفيه هكذا وبسطهما بسطا ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. وعنه به قال حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا السائب ابن عمر المخزومي قال حدثني محمد بن عبد الله بن السائب عن أبيه أنه كان يقول ابن عباس رضي الله عنهما فيقيمه عند الشقة الثالثة مما يلي الركن الذي يلي الحجر مما يلي الباب فيقول له ابن عباس أنبئت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي ها هنا فيقول نعم فيقوم فيصلي. باب أمر الصفا والمروة. وعنه به قال حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة وحدثنا ابن سرحي قال حدثنا ابن وهب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال قلت لعائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم وأنا يومئذ حديث السن أرأيت قول الله تعالى
Inna as-safa wal marwata min sya'airillah. Fama ara ala ahdin syai'an alla yattawafa bihima. Qalat Aisyah, kalla law kana kama taqul kanat fala junaha alaihi an la yattawafa bihima. Innama unzilat hadhihi al-ayatu fil ansar kanu yuhilluna limana wa kanat manatu hazwa Qudayd wa kanu yataharrajuna an yatufu baina Safa wal Marwah. Falamma ja'a al-Islam sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik. Fa anzalallahu ta'ala inna as-Safa wal Marwata min sya'airillah. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر فطاف بالبيت فصلى خلف المقام ركعتين ومعه من يستره من الناس فقيل لعبد الله أدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة قال لا. وعنه به قال حدثنا تميم ابن المنتصر قال أخبرنا إسحاق بن يوسف قال أخبرنا شريك عن إسماعيل ابن أبي خالد قال سمعت عبد الله ابن أبي أوفى بهذا الحديث زاد ثم أتى الصفا والمروة فسعى بينهما سبعا ثم حلق رأسه. وعنه به قال حدثنا النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا عطاء بن السائب عن كثير بن جمهان أن رجلا قال لعبد الله بن عمر radhiyallahu anhuma baina Safa wal Marwah ya Aba Abdurrahman inni araka tamshi wan nasu yas'aun qal in amshi faqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi wa in as'a faqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yas'a wa ana syaikhun kabir. Wa anhu babu sifati hajatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي وعثمان بن أبي شيبة وهشام بن عمار وسليمان بن عبد الرحمن الدمشقيان وربما زاد بعضهم على بعض الكلمة والشيء. قالوا حدثنا حاتم قالوا حدثنا حاتم ابن إسماعيل قال حدثنا جعفر ابن محمد عن أبيه قال دخلنا على جابر بن عبد الله رضي الله عنهما فلما انتهينا إليه سأل عن القوم حتى انتهى إلي فقلت أنا محمد بن علي بن حسين فأهوى بيده إلى رأسي فنزع زر الأعلى ثم نزع زر الأسفل ثم وضع كفه بين الثديين وأنا يومئذ غلام شاب فقال مرحبا بك وأهلا يا ابن أخي سل عما شئت فسألته وهو عمى وجاء وقت الصلاة فقام في نساجة ملتحفا بها يعني ثوبا ملفقا كلما وضعها على منكبه رجع طرفاها إليه من صغرها فصلى بنا ورداءه إلى جنبه على المسجاب فقلت أخبرني عن حجة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بيده فعقد تسعا ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث 9 سنين لم يحج ثم أذن في الناس في العاشرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج فقدم المدينة بشر كثير kulluhum yaltamisu an yatamma bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala bimithli amalihi fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharajna ma'ahu hatta ataina Dzul Hulaifah fa waladat Asma bintu Umais Muhammad ibn Abi Bakrin fa arsalat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kaifa asna qal ightasili wastadfiri bi thawbin wa ahrimi فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ثم ركب القصوى حتى إذا استوت به ناقته على البيداء قال جابر نظرت إلى مد بصري من بين يديه من راكب وماش وعن يمينه مثل ذلك وعن يساره مثل ذلك ومن خلفه مثل ذلك
ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا وعليه ينزل القرآن وهو يعلم تأويله فما عمل به من شيء عملنا به فأحل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتوحيد لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك وأحل الناس بهذا الذي يهلون به فلم يرد عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا منه ولزم رسول الله صلى الله عليه وسلم تلبيته قال جابر لسنا ننوي إلا الحج لسنا نعرف العمرة حتى إذا أتينا البيت معه استلم الركن فرمل ثلاثا ومشى أربعة ثم تقدم إلى مقام إبراهيم فقرأ واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى فجعل المقام بينه وبين البيت فقال فكان أبي يقول كان ابن نفيل وعثمان ولا أعلمه ذكره إلا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال سليمان ولا أعلمه إلا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في ركعتين بقل هو الله أحد وبقل يا أيها الكافرون ثم رجع إلى البيت فاستلم الركن ثم خرج من الباب إلى الصفا فلما دنا من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله نبدأ بما بدأ الله به فبدأ بالصفا فرقي عليه حتى رأى البيت فكبر الله ووحده وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ثم دعا بين ذلك وقال مثل هذا 3 مرات ثم نزل إلى المروة حتى إذا انصبت قدماه رمل في بطن الوادي حتى إذا صعد مشى حتى أتى المروة فصنع على المروة مثل ما صنع على الصفا حتى إذا كان آخر الطواف على المروة قال إني لو استقبلت من أمري ما استدبرت لم أسك الهدي وجعلتها عمرة فمن كان منكم ليس معه هدي فليحلل وليجعلها عمرة فحل الناس كلهم وقصروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومن كان معه هدي فقام سراقة ابن جعشم فقال يا رسول الله لعامنا هذا أم للأبد فشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم أصابعه في الأخرى ثم قال دخلت العمرة في الحج هكذا مرتين لا بل لأبد أبد لا بل لأبد أبد قال وقدم علي رضي الله عنه من اليمن ببدن النبي صلى الله عليه وسلم فوجد فاطمة رضي الله عنها ممن حل ولبست ثيابا صبيغا واقتحلت فأنكر علي ذلك عليها وقال من أمرك بهذا فقالت أبي فكان علي يقول بالعراق ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم متحرشا على فاطمة في الأمر الذي صنعته مستفتيا لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الذي ذكرت عنه فأخبرته أني أنكرت ذلك عليها فقالت إن أبي أمرني بهذا فقال صدقت ماذا قلت حين فرضت الحج قال قلت اللهم إني أهل بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإن معي الهدي فلا تحلل قال وكان جماعة الهدي الذي قدم به علي من اليمن والذي أتى به النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة 100 فحل الناس كلهم وقصروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومن كان معه هدي قال فلما كان يوم التروية ووجهوا إلى منى أحلوا بالحج فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بمنى الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس وأمر بقبة له من شعر فضربت بنميرة فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تشك قريش
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqifun 'inda al-mash'aril haram bil Muzdalifah kama kanat Quraisyun tasna'u fil jahiliyah fa ajaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ata Arafah fawajada al-qubbah qad duribat lahu binamirah fanazala biha hatta idza zaghatis syams amara bil qaswa faruhilat lahu farakiba hatta ata batna al-wadi فخطب الناس فقال إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ألا إن كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع ودماء الجاهلية موضوع وأول دم أضعه دماؤنا دم قال عثمان دم بن ربيعة وقال سليمان دم ربيعة ابن الحارث ابن عبد المطلب وقال بعض هؤلاء كان مسترضعا في بني سعد فقتلته هزيل وربا الجاهلية موضوع وأول ربا أضعه ربانا ربا عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كله اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله وإن لكم عليهن ألا يطعن فروشكم أحدا تكرهونه فإن فعلن فاضربوهن ضربا غير مبره ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف وإني قد تركت فيكم ما لم تضلوا بعده إن اعتصمتم به كتاب الله وأنتم مسؤول عني فما أنتم قائلون قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت ثم قال بأصبعه السبابة يرفعه إلى السماء وينكبها إلى الناس اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد ثم أذن بلال ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ولم يصلي بينهما شيئا ثم ركب القصوى حتى أتى الموقف فجعل بطن ناقته القصوى إلى الصخرات وجعل حبل المشاة بين يديه فاستقبل القبلة فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا حين غاب القرص وأردف أسامة خلفه فدفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد شنق للقصوى الزمام حتى إن رأسها ليصيب مورك رحله وهو يقول بيده اليمنى السكينة أيها الناس السكينة أيها الناس كلما أتى حبل من الحبال أرقى لها قليلا حتى تصعد حتى أتى المزدلفة فجمع بين المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين قال عثمان ولم يسبح بينهما شيئا ثم اتفقوا ثم اضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى طلع الفجر فصلى الفجر حين تبين له الصبح قال سليمان بنداء وإقامة ثم اتفقوا ثم ركب القصوى حتى أتى المشعر الحرام فرقي عليه قال عثمان وسليمان فاستقبل القبلة فحمد الله وكبره وهلله زاد عثمان ووحده فلم يزل واقفا حتى أسفر جدا ثم دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تطلع الشمس وأردف الفضل ابن عباس وكان رجلا حسن الشعر أبيض وسيما فلما دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم مر الذعن يجرين فطفق الفضل ينظر إليهن فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على الوجه الفضل وصرف الفضل وجهه إلى شك الآخر وحول رسول الله صلى الله عليه وسلم يده إلى الشك الآخر وصرف الفضل وجهه إلى الشك الآخر ينظر حتى أتى محسرا فحرك قليلا ثم سلك الطريق الوسطى الذي يخرجك إلى الجمرة الكبرى حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة فرماها ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة منها بمثل حصى الخصب
بمثل حصى الخذف فرمى من بطن الوادي ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المنحر فنحر بيده 63 وأمر عليا فنحر ما غبر يقول ما بقي وأشركه في حديه ثم أمر من كل بدنة ببضعات فجعلت في قدر فطبخت فأكل من لحمها وشرب من مرقها قال سليمان ثم ركب ثم أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البيت فصلى بمكة الظهر ثم أتى بني عبد المطلب وهم يسكون على زمزم فقال انزعوا بني عبد المطلب فلولا أن يغلبكم الناس على سقايتكم لنزعت معكم فناولوه دلوا فشربوا منه. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان يعني ابن بلال وحدثنا أحمد بن حنبال قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي المعنى واحد عن جعفر بن محمد عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر بأذان واحد بعرفة ولم يسبح بينهما وإقامتين وصلى المغرب والعشاء بجمع بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما. قال أبو داود هذا الحديث أسنده حاتم ابن إسماعيل في الحديث الطويل ووافق حاتم ابن إسماعيل على إسناده محمد بن علي الجعفي عن جعفر عن أبيه عن جابر إلا أنه قال فصلى المغرب والعتمة بأذان وإقامة. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبال قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا جعفر قال حدثنا أبي عن جابر رضي الله عنه قال ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم قد نحرتها هنا ومنا كلها منحر ووقف بعرفة فقال وقد وقفت ها هنا وعرفة كلها موقف ووقف في المزدلفة فقال وقد وقفت ها هنا ومزدلفة كلها موقف. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا حفص بن غياث عن جعفر بإسناده زاد فانحروا في رحالكم. وعنه به قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن جعفر قال حدثني أبي عن جابر رضي الله عنه فذكر هذا الحديث وأدرج في الحديث عند قوله واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى قال فقرأ فيها بالتوحيد وقل يا أيها الكافرون. وقال فيه قال علي رضي الله عنه بالكوفة قال أبي قال أبي قال أبي هذا الحرف لم يذكره جابر فذهبت متحرشا فذكر قصة فاطمة رضي الله عنها. باب الوقوف بعرفة. وعنه به قال حدثنا حناد عن أبي معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان قريش ومن دان دينها يقفون بالمزدلفة وكانوا يسمون الخمسة وكان سائر العرب يقفون بعرفة. قالت فلما جاء الإسلام أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يأتي عرفات فيقف فيها ثم يفيض منها فذلك قوله تعالى ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. باب الخروج إلى منى. وعنه به قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا أحوس بن جواب الضبي قال حدثنا عمار بن رزيق عن سليمان الأعمش عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر يوم التروية والفجر يوم عرفة بمنى. وعنه به قال حدثنا أحمد بن إبراهيم قال حدثنا إسحاق الأزرق عن سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه قلت أخبرني بشيء أقلته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر يوم التروية فقال بمنى. قلت فأين صلى العصر يوم النفر قال بالأطبح. ثم قال
ثم قال افعل كما يفعل أمراؤك. باب الخروج إلى عرفة. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال غدا رسول الله صلى الله عليه وسلم من منى حين صلى الصبح صبيحة يوم عرفة حتى أتى عرفة فنزل بنمرة وهي منزل الإمام الذي ينزل به بعرفة حتى إذا كان عند صلاة الظهر راح رسول الله صلى الله عليه وسلم محجرا فجمع بين الظهر والعصر ثم خطب الناس ثم راح فوقف على الموقف من عرفة. باب الرواح إلى عرفة. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا وكيع قال حدثنا نافع ابن عمر عن سعيد بن حسان عن ابن عمر رضي الله عنهما قال لما أن قتل الحجاج ابن الزبير أرسل إلى ابن عمر أية ساعة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يروح في هذا اليوم قال إذا كان ذلك رحنا فلما أراد ابن عمر أن يروح قالوا لم تزغ الشمس قال أزاغت قالوا لم تزغ أو زاغت قال فلما قالوا قد زاغت ارتحل. باب الخطبة على المنبر بعرفة. وعنه به قال حدثنا حنان عن ابن أبي زائدة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زيد بن أسلم عن رجل من بني ضمرة عن أبيه أو عمه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على منبر بعرفة. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن سلمة ابن نبيت عن رجل من الحي عن أبيه نبيت أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة على بعير أحمر يخطب. وعنه به قال حدثنا حناد بن سري وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن عبد المجيد قال حدثنا عداء ابن خالد ابن حوزة قال حناد عن عبد المجيد أبي عمرو قال حدثني خالد ابن عداء ابن حوزة قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم عرفة على بعير قائم في الركابين. قال أبو داود رواه ابن علاء عن وكيع كما قال حناد. وعنه به قال حدثنا عباس بن عبد العظيم قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا عبد المجيد أبو عمرو عن العداء بمعنى. باب موضع الوقوف بعرفة. وعنه به قال حدثنا بن نفيل قال حدثنا سفيان عن عمرو يعني ابن دينار عن عمرو بن عبد الله بن صفوان عن يزيد بن شيبان قال أتانا ابن مربع الأنصاري ونحن بعرفة في مكان يباعده عمرو عن الإمام فقال أما إني رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم يقول لكم قفوا على مشارعكم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم. باب دفعة من عرفة. وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن الأعمش وحدثنا وحب بن بيان قال حدثنا عبيدة قال حدثنا سليمان الأعمش المعنى عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة وعليه السكينة ورديفه أسامة وقال أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بإيجاف الخيل والإبل. قال فما رأيتها رافعة يديها عادية حتى أتى جمعا زاد وحب ثم أردف الفضل بن عباس وقال أيها الناس إن البر ليس بإيجاف الخيل والإبل فعليكم بالسكينة. قال فما رأيتها رافعة يديها حتى أتى منى. وعنه به قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زحير وحدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان وهذا لفظ حديث زحير قال حدثنا إبراهيم بن عقبة قال أخبرني كريب أنه سأل أسامة بن زيد رضي الله عنهما قلت أخبرني كيف فعلتم أو صنعتم عشية
ردفت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جئنا الشعب الذي ينيخ الناس فيه للمعرس فأناخ رسول الله صلى الله عليه وسلم ناقته ثم بالا وما قال زهير أهراق الماء ثم دعا بالوضوء فوضع وضوءا ليس بالبالغ جدا قلت يا رسول الله الصلاة قال الصلاة أمامك قال فركب حتى قدمنا المزدلفة فأقام المغرب ثم أناخ الناس في منازلهم ولم يحلوا حتى أقام العشاء وصلى ثم حل الناس زاد محمد في حديثه قال قلت كيف فعلتم حين أصبحتم قال ردفه الفضل وانطلقت أنا في سباق قريش على رجلي وعنه بي قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن عياش عن زيد بن علي عن أبيه عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي قال ثم أردف أسامة فجعل يعنيق على ناقته والناس يضربون الإبل يمينا وشمالا لا يلتفت إليهم ويقول السكينة أيها الناس ودفع حين غابت الشمس وعنه بي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال سئل أسامة بن زيد رضي الله عنهما وأنا جالس كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في حجة الوداع حين دفع قال كان يسير العنق فإذا وجد فجوة نص قال هشام النص فوق العنق وعنه بي قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني إبراهيم ابن عقبة عن قريب مولى عبد الله بن عباس عن أسامة رضي الله عنهما قال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم فلما وقعت الشمس دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنه بي قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن قريب مولى عبد الله بن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أنه سمعه يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب نزل فبال فتوضأ فلم يسبغ الوضوء قلت له الصلاة فقال الصلاة أمامك فركب فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلاها ولم يصلي بينهما شيئا باب الصلاة بجمع وعنه بي قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب والعشاء بالمزدلفة جميعا وعنه بي قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا حماد بن خالد عن ابن أبي ذئب عن الزهري بإسناده ومعناه وقال بإقامة جمع بينهما قال أحمد قال وكيع صلى كل صلاة بإقامة وعنه بي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة وحدثنا مخلد بن خالد المعنى قال أخبرنا عثمان بن عمر عن ابن أبي ذئب عن الزهري بإسناد بن حنبل عن حماد ومعناه قال بإقامة واحدة لكل صلاة لم ينادي في الأولى ولم يسبح على أثر واحدة منها قال مخلد لم ينادي في واحدة منهما وعنه بي قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عبد الله بن مالك قال صليت مع ابن عمر رضي الله عنهما المغرب ثلاثا والعشاء ركعتين فقال له مالك بن الحارث ما هذه الصلاة قال صليتهما مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المكان بإقامة واحدة وعنه بي قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا إسحاق يعني ابن يوسف عن شريك عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير وعبد الله بن مالك قال صلينا مع ابن عمر رضي الله عنهما بالمزدلفة المغرب والعشاء بإقامة واحدة فذكر معنى حديث ابن كثير وعنه بي قال حدثنا ابن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن إسماعيل عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير قال أفضنا مع ابن عمر
radhiyallahu anhuma falamma balagna jam'an shalla bina al-maghriba wal isya bi iqamatin wahidah thalathan wa ithnatain falamma sarafa qala lana ibn Umar radhiyallahu anhuma hakadha shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal makan. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Yahya an Syu'bah qala haddatsani Salamah ibnu Kuhail qala ra'aitu Sa'id ibn Jubair aqama bi jam'in fa shalla al-maghriba thalathan thumma shalla al-isya rak'atain thumma qala shahidtu ibn Umar radhiyallahu anhu ma sana'a fi hadzal makan mithla hadha wa qala shahidtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana'a mithla hadha fi hadzal makan. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Abu al-Ahwas qala haddatsana Ash'ath ibn Sulaim an abihi qala aqbaltu ma'a ibn Umar radhiyallahu anhuma min Arafatin ila al-Muzdalifah falam yakun yafturu min at-takbiri wa tahlili hatta atayna al-Muzdalifah fa'adhana wa aqama aw amara insanan fa'adhana wa aqama fa shalla bina al-maghrib thalatha rak'atin thumma iltafata ilayna faqala as-salatu fa shalla bina al-isya rak'atain thumma da'a bi 'ashaihi fa qala wa akhbarani Ilaj ibn Amr bi misli hadits abi an ibn Umar qala faqila li ibn Umar fi dhali faqala sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hakadha. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad anna Abdul Wahid ibn Ziyad wa Aba Awanah wa Aba Muawiyah haddatsuhum 'anil A'mash an Umarah an Abdurrahman ibn Yazid an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla salatan illa liwaqtiha illa bi jam'in fa innahu jama'a bainal maghribi wal 'isya bi jam'in wa shalla salata subhi min al-ghadi qabla waqtiha. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala haddatsana Yahya ibn Adam qala haddatsana Sufyan an Abdurrahman ibn Ayyash an Zaid ibn Ali an abihi an Ubaidillah ibn Abi Rafi' an Ali qala falamma asbaha ya'ni an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa waqafa ala Quzah faqala hadha Quzah wa huwa al-mawqif wa jam'un kulluha mawqifun wa nahartuha huna wa minan kulluha manhar fanharu min nihalikum. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Hafs bin Ghiyath an Ja'far bin Muhammad an abihi an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala waqaftu ha huna bi Arafah wa Arafatu kulluha mawqif wa waqaftu ha huna bi jam'in wa jam'un kulluha mawqif wa nahartu ha huna wa minan kulluha manhar fanharu min nihali fanharu fi rihalikum. Wa anhu bi qala haddatsana Hasan bin Ali qala haddatsana Abu Usamah an Usamah bin Zaid an Atha qala haddatsani Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu Arafah mawqif wa kullu minan manhar wa kullu Muzdalifah mawqif wa kullu fijaji Makkah tariqun wa manhar. Wa anhu bi qala haddatsana Ibnu Katsir qala haddatsana Sufyan an Abi Ishaq an Amr bin Maimun qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana ahlul jahiliyah la yufiduna hatta yaraw syamsa ala thabirin fa khalafahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fadafa'a qabla tulu'i syams babu ta'jili min jam'in. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad bin Hanbal qala haddatsana Sufyan qala akhbarani Ubaidullah ibnu Abi Yazid annahu sami'a ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu yaqul ana mimman qaddama Rasulullah. هنا رسول أنا قدم ابن عباس قال له إذا أنت الصغير اذهب مع النساء يعني قبل الوقت قدم الضعف والنساء فأنا مما قدم الرسول صحيح بالرفع قدمه يعني أنا ممن قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة في ضعافة أهله
وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثني سلمة بن كهيل عن الحسن العرني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة أغيلمة بني عبد المطلب على حمرات فجعل يلطح أخفاذنا ويقول أبيني لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. قال أبو داود اللطح الضرب اللين. وعنه به قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا الوليد بن عقبة قال حدثنا حمزة الزيات عن حبيب بن أبي ثابت عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقدم ضعفاء أهله بغلس ويأمرهم يعني لا يرمون الجمرة حتى تطلع الشمس. وعنه به قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا ابن أبي فديك عن الضحاك يعني ابن عثمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بأم سلمة ليلة النحر فرمت الجمرة قبل الفجر ثم مضت فأفاضت وكان ذلك اليوم الذي يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم تعني عندها. وعنه به قال حدثنا محمد بن خلاد الباهلي قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني عطاء قال أخبرني مخبر عن أسماء أنها رمت الجمرة قلت إن رمينا الجمرة بليل قالت إنا كنا نصنع هذا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثني أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه قال أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه السكينة وأمرهم أن يرموا بمثل حصى الخذف وأوضع في وادي محسر. باب يوم الحج الأكبر. وعنه به قال حدثنا معمر بن الفضل قال حدثنا الوليد قال حدثنا هشام يعني ابن الغاز قال حدثنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج فقال أي يوم هذا؟ قالوا يوم النحر قال هذا يوم الحج الأكبر. وعنه به قال حدثنا محمد بن يحيى ابن فارس أن الحكم ابن نافع حدثهم قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني حميد ابن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال بعثني أبو بكر رضي الله عنه في من يؤذن يوم النحر بمنى ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان ويوم الحج الأكبر يوم النحر والحج الأكبر الحج. باب الأشهر الحرم. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن محمد عن ابن أبي بكرة عن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب في حجته فقال إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. وعنه به قال حدثنا محمد بن يحيى بن فياض قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب السختياني عن محمد بن سيرين عن ابن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. قال أبو داود سماه بن عون فقال عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي بكرة في هذا الحديث. باب ما لم يدرك عرفة. وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثني بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن أبي يعمر الديلي قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو بعرفة فجاء ناس أو نفر من أهل نجد فأمروا رجلا فنادى رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف الحج؟ فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فنادى الحج يوم عرفة من جاء قبل صلاة الصبح من ليلة جمع فتم حجه أيام منى 3
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. قال ثم أردف رجلا خلفه فجعل ينادي بذلك. قال أبو داود وكذلك رواه محران بن عن سفيان قال الحج مرتين. ورواه يحيى بن سعيد القطان عن سفيان قال الحج مرة. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا عامر قال أخبرني عروة بن مضرس الطائي قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالموقف يعني بجمع. قلت جئت يا رسول الله من جبل الطي أكللت مطيتي وأتعبت نفسي والله ما تركت من جبل إلا وقفت عليه فهل لي من حج. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدرك معنا هذه الصلاة وأتى من جبل ولا من حبل؟ من حبل. ما تركت من حبل. هنا من جبل بالجيم. يعني قبله يا رسول الله من جبل الطي. أيوة لكن بعد ذلك قال بفتح الحاء المهملة واسكن الموحدة أحد حبال الرمل هو ما اجتمع فاستطال. لكن الأولى جبل صحيح. بالجيم. الأولى بالجيم لكن الثانية بالهاء. بالحاء. والله ما تركت من حبل إلا وقفت عليه فهل لي من حج. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدرك معنا هذه الصلاة وأتى عرفات قبل ذلك ليلا أو نهارا فقد تم حجه وقضى تفثه. باب النزول بمنى. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن حميد الأعرج عن محمد ابن إبراهيم التيمي عن عبد الرحمن بن معاذ عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم الناس بمنى ونزلهم منازلهم وقال لينزل المهاجرون هاهنا وأشار إلى ميمنة القبلة وأنصار هاهنا وأشار إلى ميسرة القبلة ثم لينزل الناس حولهم. باب أي يوم يخطب بمنى. وعنه به قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا ابن المبارك عن إبراهيم ابن نافع عن ابن أبي نجيح عن أبيه عن رجلين من بني بكر قال رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب بين أوسط أيام التشريق ونحن عند راحلته وهي خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي خطب بمنى. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ربيعة ابن عبد الرحمن ابن حسن قال حدثتني جدتي سراء بنت نبهان وكانت ربة بيت في الجاهلية قالت خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس فقال أي يوم هذا قلنا الله ورسوله أعلم قال أليس أوسط أيام التشريق قال أبو داود وكذلك قال عم أبي حرة الرقاشي إنه خطب أوسط أيام التشريق. باب من قال خطب يوم النحر. وعنه به قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا هشام بن عبد الملك قال حدثنا عكرمة قال حدثني الحرماس ابن زياد الباهلي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس على ناقته العضباء يوم الأضحى بمنى. وعنه به قال حدثنا معمل يعني ابن الفضل الحراني قال حدثنا الوليد قال حدثنا ابن جابر قال حدثنا سليم بن عامر الكلاعي سمعت أبا أمامة رضي الله عنه أنه يقول سمعت خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى يوم النحر. باب أي وقت يخطب يوم النحر. وعنه به قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد الرحيم الدمشقي قال حدثنا مروان عن هلال بن عامر المزني قال حدثني رافع بن عمرو المزني قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب الناس بمنى
حين ارتفع الضحى على بغلة شهباء وعلي رضي الله عنه يعبر عنه والناس بين قاعد وقائم باب ما يذكر الإمام في خطبته بمنى وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن حميد الأعرج عن محمد بن إبراهيم التيمي عن عبد الرحمن بن معاذ التيمي قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن بمنى وفتحت أسماعنا حتى كنا نسمع ما يقول ونحن في منازلنا فطفق يعلمهم مناسكهم حتى بلغ الجمار فوضع أصبعيه السبابتين في أذنيه ثم قال بحث الخذف ثم أمر المهاجرين فنزلوا في المقدم المسجد وأمر الأنصار فنزلوا من وراء المسجد ثم نزل الناس بعد ذلك باب يبيت بمكة ليالي يمنى وعنه به قال حدثنا أبو بكر محمد بن خلاد الباهلي قال حدثنا يحيى عن ابن جريش قال حدثني حريز أو أبو حريز الشك من يحيى أنه سمع عبد الرحمن ابن فروخ يسأل ابن عمر رضي الله عنهما قال إنا نتبايع بأموال الناس فيأتي أحدنا مكة فيبيت على المال فقال أما رسول الله صلى الله عليه وسلم فبات بمنى وظل وعنه به قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا ابن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال استأذن العباس رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له باب الصلاة بمنى وعنه به قال حدثنا مسدد أن أبا معاوية وحفص ابن غياث حدثاه وحديث أبي معاوية أتم عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن ابن يزيد قال صلى عثمان رضي الله عنه بمنى 4 فقال عبد الله رضي الله عنه صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين ومع أبي بكر رضي الله عنه ركعتين ومع عمر رضي الله عنه ركعتين زاد عن حفص ومع عثمان صدرا من إمارته ثم أتمها زاد منها هنا عن أبي معاوية ثم تفرق بكم الطرق فلوددت أن لي من 4 ركعتين متقبلتين قال الأعمش فحدثني معاوية ابن قرة عن أشياخه أن عبد الله صلى 4 قال فقيل له عبت على عثمان ثم صليت 4 قال الخلاف شر وعنه به قال حدثنا محمد بن علاء قال أخبرنا ابن مبارك عن معمر عن الزهري أن عثمان رضي الله عنه إنما صلى بمنى 4 لأنه أجمع على الإقامة بعد الحج وعنه به قال حدثنا حناد ابن السري عن أبي الأحوص عن المغيرة عن إبراهيم قال إن عثمان صلى 4 لأنه اتخذها وطنا وعنه به قال حدثنا محمد بن علاء قال أخبرنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري قال لما اتخذ عثمان الأموال بالطائف وأراد أن يقيم بها صلى 4 قال ثم أخذ به الأئمة بعده وعنه به قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن أيوب عن الزهري أن عثمان بن عفان رضي الله عنهما أتم الصلاة بمنى من أجل الأعراب لأنهم كثروا عامئذ فصلى بالناس 4 ليعلمه أن صلاة 4 باب القصر لأهل مكة وعنه به قال حدثنا النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق قال حدثني حارثة ابن وهب الخزاعي وكانت أمه تحت عمر فولدت له عبيد الله ابن عمر قال صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى والناس أكثر ما كانوا فصلى بنا ركعتين في حجة الوداع قال أبو داود حارثة ابن من خزاعة ودارهم بمكة باب في رمي الجمار
وعنه به قال حدثنا إبراهيم بن مهدي قال حدثني علي بن مسهر عن يزيد بن أبي زياد قال أخبرنا سليمان بن عمرو بن الأحواس عن أمه قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي الجمرة من بطن الوادي وهو راكب يكبر مع كل حصاة ورجل من خلفه يستره فسألت عن الرجل فقال الفضل بن عباس وازدحم الناس فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس لا يقتل بعضكم بعضا وإذا رميتم الجمرة فارموا بمثل حصى الخذف. وعنه به قال حدثنا أبو ثور إبراهيم بن خالد ووهب بن بيان قال حدثنا عبيدة عن يزيد بن أبي زياد عن سليمان ابن العمرو بن الأحوص عن أمه قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند جمرة العقبة راكبا فرأيت بين أصابعه حجرا ورمى الناس. وعنه به قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن إدريس قال حدثنا يزيد بن أبي زياد بإسناده في مثل هذا الحديث زاد ولم يكن عندنا. وعنه به قال حدثنا عندها زاد ولم يكن عندها. وعنه به قال حدثنا القعنبي قال حدثنا عبد الله يعني ابن عمر النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يأتي الجمار في الأيام الثلاثة بعد يوم النحر ماشيا ذاهبا وراجعا ويخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير قال سمعت جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما أنه يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي على راحلته يوم النحر يقول لتأخذوا مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. وعنه به قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي على راحلة يوم النحر ضحى فأما بعد ذلك فبعد زوال الشمس. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن محمد الزهري قال حدثنا سفيان عن مسعر عن وبره قال سألت ابن عمر متى أرمي الجمار قال إذا رمى إمامك فارمي فأعدت عليه المسألة فقال كنا نتحين زوال الشمس فإذا زالت الشمس رمينا. وعنه به قال حدثنا علي بن بحر وعبد الله بن سعيد المعنى قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن محمد بن إسحاق عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر يومه حين صلى الظهر ثم رجع إلى منى فمكث بها ليالي أيام التشريق يرمي الجمرة إذا زالت الشمس كل جمرة ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة ويقف عند الأولى والثانية فيطيل القيام فيتضرع ويرمي الثالثة ولا يقف عندها. وعنه به قال حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم المعنى قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن ابن مسعود رضي الله عنه قال لما انتهى إلى الجمرة الكبرى جعل البيت عن يساره ومنا عن يمينه ورمى الجمرة ب7 حصيات وقال هكذا رمى الذي أنزلت عليه سورة البقرة. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك وحدثنا ابن سرحي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي البداح ابن عاصم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لرعاء الإبل في البيتوتة يرمون يوم النحر ثم يرمون الغد ومن بعد الغد بيومين ويرمون يوم النفر. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن عبد الله ومحمد ابن أبي بكر عن أبيهما عن أبي البداح
ibn Adi an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhasa lirri'a an yarmu yawman wa yad'u yawma. Wa anhu bi qala haddatsana Abdurrahman ibn Mubarak qala haddatsana Khalid ibn al-Harith qala haddatsana Syu'bah an Qatadah qala sami'tu Aba Mijlaz annahu yaqul sa'altu ibn Abbas radhiyallahu anhuma an syai'in min amrin jimar faqala ma adri aramaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sittin aw bi sab'in. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Abdul Wahid ibn Ziyad qala haddatsana Al-Hajjaj an Zuhri an Amrah binti Abdurrahman an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rama ahadukum jamratal aqabah faqad halla lahu kullu syai'in illa an-nisa. Qala Abu Daud hadza haditsun dha'ifun al-Hajjaj lam yara az-Zuhri wa lam yasma' minhu. Babul halqi wa taqsir. Wa anhu bi qala haddatsana Qanabi an Malik an Nafi'in an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma arham hamil muhalliqin. Qalu ya Rasulullah wal muqassirin. Qala Allahumma arhamil muhalliqin. Qalu ya Rasulullah wal muqassirin. Qala wal muqassirin. Wa anhu bi qala haddatsana Qutaibah qala haddatsana Ya'qub ya'ni al-Iskandarani an Musa ibn Uqbah an Nafi'in an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam halaqa ra'sahu fi hajjatil wada'. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn al-Ala qala haddatsana Hafs an Hisham an ibn Sirin an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rama jamratal aqabati yauman nahri thumma raja'a ila manzilihi biminan fada'a bi dhibhin fadhubiha thumma da'a bil halaq fa akhadha bi shiqqi ra'sihi al-ayman fa halaqahu fa ja'ala yaqsimu baina man yalihi al-sha'rata wash-sha'ratain thumma akhadha bi shiqqi ra'sihi al-aysar fa halaqahu thumma qala ha huna Abu Talha wa dafa'ahu ila Abi Talha. Wa anhu bi qala haddatsana Ubaid ibn Hisham Abu Nu'aim al-Halabi wa Amr ibn Uthman al-ma'na qala haddatsana Sufyan an Hisham ibn Hassan bi isnadihi bi hadza qala fihi qala lil haliki ibda bi shiqqil ayman fahliqhu. Wa anhu bi qala haddatsana Nasr ibn Ali qala akhbarana Yazid ibn Zurai' qala akhbarana Khalid an Ikrimata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yus'alu yawma minan fayaqul la haraja fasa'alahu rajulun faqala inni halaqtu qabla an adhbah qala idhbah wa la haraj qala inni amsaytu wa lam armi qala irmi wa la haraj. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn al-Hasan al-Ataki qala haddatsana Muhammad ibn Bakr qala haddatsana Ibn Jurayh qala balaghani an Safiyyah binti Syaibah ibn Uthman qala akhbaratni Uthman bintu Abi Sufyan anna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa 'alan nisa'i halqun innama 'alan nisa'i taqsir. Wa anhu bi qala haddatsana Abu Ya'qub al-Baghdadi thiqah qala haddatsana Hisham ibn Yusuf an ibn Jurayj an Abdul Hamid ibn Jubair ibn Syaibah an Safiyyah binti Syaibah qalat akhbaratni Uthman bintu Abi Sufyan anna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa 'alan nisa'il halqu innama 'alan nisa'i taqsir. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. صلي